السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم الفرحة ديالي اللي الاغلبية منكم راكم شفتوا les stories وعارفين الموضوع اللي غادي ندوي عليه. بالنسبة لهذاك المحل اللي انا فيه، هذاك راه ما غاديش يبقى، غادي نسدو وغادي نفتح محل بالضبط في حي واد فاس، وراني حطيت لكم العنوان ومازال غادي نحط لكم حتى فيديو ديال المحل بالضبط فين كاين. هاد المحل كان حلم من الاحلام ديالي، والحمد لله بفضل الله تعالى ثم بفضلكم، بفضل الدعوات ديالكم وبفضل حتى التشجيعات ديالكم، قدرت نوفر محل اللي يكون كبير على هذا اللي انا فيه، باش نقدر نعرض السلعة ديالي بكل اريحيه، les modèles يبانوا مزيان، كذلك نقدر نزيد حتى تصاميم جديدة وانا مرتاحه، وحتى نتوما تاخذوا راحتكم يعني في البلاصة ديال القياس وتاخذوا راحتكم ملي تكونوا كتشوفوا les modèles، حيت راه عارفه يعني دايما فوق ما كتجيو عندي كتلقاو صعوبة ملي كتكونوا كتشوفوا les modèles، يا اما كتلقاو المحل عامر يا اما ما كتلقاوش اتساع فين تحركوا. بالنسبة لهذا المحل يعني غادي يكون الافتتاح ديالو يوم الاحد، وبغيتكم نهار الحد تشرفوني وتشاركوا معايا الفرحة ديالي. الافتتاح راه غيكون مع 4 ديال العشيه، ومرحبا بكم كاملين. وبالنسبة للمسابقه اللي حتى هي دويت لكم عليها، هذيك المسابقة غادي تكون عبارة على هديه باش نشكركم على التشجيعات ديالكم ونشكركم على الوفاء ديالكم. غتلقاو ان شاء الله يوم الاحد واحد البواطه والستيلو ورقة غتكتبوا فيهم الاسم الكامل ديالكم وحتى رقم الهاتف، وانا من بعد يوم الافتتاح، ماشي داك النهار، من بعد يوم الاحد غادي ندير السحب قدامكم اللي غادي يكون عبارة اللي غادي يكون فيه ثلاثة ديال الفائزات، ثلاثة ديال الوريقات اللي غادي نهز. هذاك الرقم اللي غادي يكون فيه غنتصل بالبنت اللي غادي يجي فيها يعني الرقم ديالها، وغادي نتصل بها، غادي تاخذ فستان او عباية من الاختيار ديالها، وحظ موفق للجميع. وغادي يكونوا حتى تخفيضات على بعض التصاميم، طبعا ماشي كل شيء ولكن بعض منهم غيكون فيهم تخفيضات. كنتمنى تجيو يوم الافتتاح وتشرفوني وتشاركوا معايا الفرحة ديالي، ومرحبا بكم كاملين.